يا جماعة ثم 500 دينار طاروا من الدار. زيد نظلام 500 دينار يخبع في الكوكا ولا شنية الحكاية؟ اكيد زرقة سرقنا البارح، شاري صباط جديد وهو حتى خدمة ما يكسبهاش. يا زيب علاش كنت تقاعد تو؟ ناس سارق فلوس، ناس سراق في داركم، برانيكم تلقاهم برا. هيا كل واحد يطلع اللي في جيبه وزبوا رواحكم، ازرب كل واحد اللي في جيبه يطلع. أنا في جيبي 2000 وكعبة لوبيا، أنا لو مانيش عارف حتى شنو نعمل بها. انا ظلامي عندي باكو دخان وفاتورة تاع بيتزا برك. وانت زرقة ماشي عندك ماشي؟ زبي زرقة منين جوك الفلوس هذوما الكل؟ هذوما الكل فلوسي أنا. بالله زعما من جد ارثبوك الفلوس هذي يا بابلو اسكوبار؟ يا كبول الفلوس حاطتها لك في جيب سروالك يا كبول. الزبن ظلام هما كنا ذيك يا كبول. الزبن ظلام عاملين مصباح تحقيق غير FBI باش في الاخر تطلع الفلوس في جيبك. اعرف انت اليوم على كلمة القاع معلوماتك كيف فلان تاعي. سرق بزبي مال.